يعني احنا ما نفرح من نشوف اكو واحد او محافظ مثل نجم الجبوري يشتغل هيك شغل؟ مثل ما اقول تعالوا شوف اربيل، تعال اقول لك شوف الموصل، شوف نينوى، شوف ايش يسوي نجم الجبوري. لك عيني ما ينام، والله ما ينام. بالليل القاه بالشارع، بالنهار القاه بالشارع. خب ان هذا الشارع صار يعني ما والله العظيم، والله العظيم حتى ببغداد ماكو هيك. جيبوا لي شارع ببغداد مثل هذا، امانة الله. هاي الموصل اللي دخلت حرب، وحرب مو طبيعية، حرب كارثية. اجى بكم سنة قليلات نجم الجبوري قلب نينوى قلاب. والعالي وما دنق راسه يعرف روحه.